كاينه في كازا، وكنقول حظ سعيد المهرجان والتتمه ديالو. غنهضر لكم على جوج حوايج story كتسالي بالزربه. اول حاجة بغيت نقول لكم، كنشوف واحد la vidéo كدور ديال واحد السيدة فاش كنت كنتصور مع الجمهور، مشيت عنده حبا في الجمهور والناس اللي كيبغوني، ما شفتهاش، اقسم بالله العلي العظيم ما شفتها، لان les portables والدهشه ديال هذيك البلاصة والزربه و les caméras وداك الشيء ما شفتهاش. بالنسبة ليا كلشي هاز التليفون وجاي يتصور وحبيتهم. فاش شفت الصورة ديالها جاتني البكيه، لان ممكن تكون امي، ممكن تكون اختي، ممكن تكون خالتي، مراة كبيره، يمكن شو التفكير ديالها، ممكن تقول ان في هذيك الوقيته توقع شي حاجة اللي ربي يسهل عليها فيه. نتمنى نتواصل معها. انا ما شفتهاش والله العظيم، ولا كانت شي حاجة فكتكون لله في سبيل الله. وانا من الناس اللي كنبغي دائما نمشي تحت الماء وما نكونش قدام الكاميرا، اللي كانت كتكون مع الله سبحانه وتعالى. حتى انا بنت الشعب وكنبغيكم كاملين. انا انسانه بعيدة كل بعد على ال buzz، ما عرفت انا كنلقى راسي وسط الحاجه، يا اما كتكون زلة لسان عندي يا اما شي حاجه، المهم تابعني شي حاجة وما كتكونش حتى اللي ما كتكونش عاجباني. المهم اللي عنده ال contact ديال السيدة يتواصل معايا، ماشي غير انا، بزاف ديال الناس بغاو يتواصلوا معاها. الحمد لله كاين بعض المرات ربي كيجعل واحد الضوء في الوقت المناسب على شي شخص، وكان الضوء عليها ماشي عليا انا. تاني حاجة كنقول تتمة مهرجان ان شاء الله تكون جميله. انا خصكم تموتوا عليا بالضحك، سمحوا لي انا راه عفوية بزاف، والناس اللي كيقولوا هذه راه هديه هضرتي كيف ما كنت كنهضر بحال هكا، الناس كيعرفوني. انا مشيت مزروبه مخطوفه، وكنت تشوفوا واش داز عليا في les coulisses تموتوا غير بالضحك. ومهم ما وجدتش على تيساع، وهذيك البلاصة كتبغي انها توجد على تيساع النهار الاخر اخيرا. اما الايام الاولى كنت فيما كنوصل كيكونوا شطبوا ال tapis ودخلوا les photographes، غير بالضحك.